نعطيكم عفسه، même هذوك اللي راكم تقولوا عليهم هم يخدموا حاجة تافهة، والله غير راهم يعياو و des intelligents. مثلا ما نذكروش الاسماء، على بالك والله غير ال IQ تاعهم عالي بزاف. على بالك باش دير ال buzz والله باش تقلب ال community تبعك وتشري واش تقول، على بالك you need to be so smart. انا نروح مثلا، معليش نذكر الاسماء، احكم ريفكا، يا ذكي السيد والله غير هارب، ما باش est-ce que هو راسو وحده ولا كاينه جماعة راه شدت له ال marketing. هكا تخدم في ال marketing ولا بالك باش تجيب l'engagement بزاف صعيبه، باش تقلب تلحق les stories تاعك 1 million de personnes يبقاو يشوفوا فيك ويتبعوا فيك ويونجاجيو معك، c'est pas facile. انك شغل ما تقدرش تجيري هذا الشيء. انا ساعات نخدم فيديوهات ملاح يمشوا بزاف، يجوني 200 commentaires نبدا نبانيكي، يا حبس يجوني نبدا حبس خلاص ما نقدرش. باش تقدر تقلب الناس تقول لهم اسمع اشري العفسة الفلانية، to influence، اشري العفسة الفلانيه، روح دير العفسة الفلانيه، دير العفسة الفلانية، you need to be so smart. Social Club, les influenceurs sans filtre.